الرحيم. السلام عليكم، نتمنى تكونوا على خير ان شاء الله دائما وابدا. هذا الكماله ديال الفيديو السابق اللي درنا فيه الكراتان ديال البطاطس اللي كيجي الشهوة منه، نتمنى تكونوا جربتوه. وهذا لان كنا وجدنا الكراتان، وجدنا طويجين ديال الخضرة، alors درنا طاجين ديال الكفتة ومطيشه، و même temps قلت لكم غادي نسلق les pâtes، alors ما جاتش باش نكملو لان كان خاصني نحضرو كامل. alors داكشي علاش درت ليه فيديو بوحدو. les pâtes كما كتشوفوا ها هما سلقناهم كما العادة، كنسلقهم كندير فيهم واحد المعلقة ديال الزيت صافي، وكنسلقهم بالماء والملح، ما كنديرش في السليق الملحة، راكم شفتوا في الفيديوهات السابقة. ودابا غادي نديروا ليه la sauce ديالو. la sauce كما كتشوفوا هنا عندي دجاج، هذاك الدجاج اللي كنقول لكم كنستعمل يا اما الشعرية ولا الروز ولا شي حاجة. انا الغرض مني من هذا الدجاج ماشي اللحم mais surtout البنه. alors هنايا الطريفات اللي كيبقاو عندنا ديال الجنيوحات، ديال الطريفات اللي ما فيهمش اللحم بزاف، كنستعملهم لهذا الغرض. بحال ملي كنطيبوا les spaghettis بمطيشه ولا les pâtes بمطيشه، كنحاول نديروهم بهاد الشرموله، كتكون شوية بلديه كتجي غزاله. alors ندوزو المقادير ان شاء الله. كما غتشوفوا دائما حنا في نطاق سهل ماهل، بساط جدا. alors نبداو بالعطريه ديالنا. هيا عندي هنا الملحة، شوية ديال الفلفله حلوة يعني تحميره، شوية ديال القزبور. حاولوا تدخلوا القزبور في الطياب ديالكم، راه كيعطيهم واحد اللذة غزاله. شوية الابزار، سكنجبير، وواحد ضامه ديال البنه ديال الزعفران. انا ما كنستعملش ضامه البنه نهائيا كما كتلاحظوا، غير كان الزعفران راه كتعرفوا الثمن ديالو شوية خيالي. هذه اللي كتجيني اللي كان كتعجبني النسمه ديالها، alors كنستعملها مرة. عندنا هنايا شوية ديال الثومه وقزبر ومعدنوس. عندنا هنايا واحد جوج مطيشات ها هما، يا انا كنحكهم déjà، c'est-à-dire هنايا انا ما حكيتهمش، c'est-à-dire طحنتهم direct مع واحد شوية ديال الماء. وهنا عندي بصله حتى هي مطحونه، طحنتها direct مع شوية ديال الماء، لان غادي نحكو بصله، غادي نحكو مطيشه، غادي نزيدو الماء، اللهم نطحنوهم خطره وحده وكيجي ساهلين ماهلين. عندنا الزيت، غنستعمل واحد شوية ديال الزيت بلديه وشوية زيت الرومية. وما نساوش في الاخر عاد كنزيد هنايا مطيشه مصبره واحد شوية، حتى هي كتعطيها واحد النكهة شوية زوينة. يلا بسم الله على بركة الله ندوزو للتحضير. هنا كما كتشوفوا درت البصله ديالي، مطيشه، قزبر ومعدنوس، الثومه، العطريه، كلشي درتو خطره وحده. ودرت معلقه ديال الزيت البلدية ومعلقة ديال الزيت الرومية، وغنخليها ها هو كلشي هادشي كيتقلى دابا، ها هو كيتمازج كما كتشوفوا قدامكم. سمحوا لي على التفصيل الممل، ولكن انا كنفهم هذه هي طريقتي في الشرح، c'est-à-dire même مع ولادي في القراية ولا في الا بغيت نشرح شي حاجة لشي واحد كنحاول c'est une pédagogie واخداها في حياتي، وكنطلبوا منها غير الاجر. اللي طيب شي حاجة وعجباتو يدعي معنا، هذا هو الغرض الاول، وبالصحه والراحة، ودائما في نطاق سهل مهل. دابا غادي ناخذوا هاد الدجاج ديالنا، ها هو بسم الله الرحمن الرحيم. واخا كتشوفوا باقي قابض في راسو راه ماشي مشكل، لان اصلا راه متبل مزيان والعطريه ديالته شبعها. كنحاول نحيد هاد شوية العطريه، هاد شوية ديال la sauce صافي. دابا غادي نخليوه يطيب، ومنين غادي يطيب غادي نكملوا الوصفة ديالنا ان شاء الله. حاولوا المطيشه ديالتنا المصبره نوجدوها عادي، كنكبوا عليها شوية الماء طيب باش ما تبقاش لينا، سمحوا لي ماشي هاد الماء، ها هو بسم الله على بركة الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الماء سخون ديما، اللهم اجرنا من النار. حركوها مزيان باش تكون كلها دايبه. حاولوا دائما، ننصحكم نصيحة لوجه الله، ملي تكونوا كطيبوا هكذا مقابلين البوطه ولا مقابلين الفرن كطيبوا الخبز، ديما كاس الماء يكون حداكم ديما، واخا تشربوا غير بجغمه بجغمه ما تحرموش راسكم من الماء، لان ملي كتكون surtout ملي كتكونوا كطيبوا في شي حاجة سخونة راكم كتشربوا، c'est-à-dire وجهكم كلشي، surtout الفران ملي كتكونوا كطيبوا الخبز. صافي ها هي la sauce tomate ديالتنا كلها دابت. دابا نتسناو الدجاج ديالنا يدخلوا شوية الطياب. راه بدا كيطيب صافي. راه الا درتوه في cocotte-minute راه كيطيب في 10 دقائق. درتوه هكذا في الكميله، طنجره عادية يعني 20 دقيقة، 25 دقيقه، نص ساعه، ها العشاء ديالك موجود. يعني اكله شهية وسخونه في هذا البرد وكيفرحوا بها الدراري. يلا شوية ونكملوا الوصفة ديالنا ان شاء الله. بسم الله. اسمحوا لي، انا غادا معكم دائما المباشر. الطريفات ديال الدجاج ديالنا هما راه دخلهم طياب. la sauce هي راه قادت، شوفوها. دابا غادي نزيدو la sauce tomate concentrée اللي درنا قبيلة فيها الماء، ذوبناها، هي كتعطي حتى هي واحد المذاق هائل لهاد les spaghettis ولا المهم les pâtes en général. صافي نحركو هادي واحد 5 دقائق. عرفتو الطماطم مصبره راه دغيا راها طايبه، غير غتمازج مزيان. وغنديروا les pâtes ديالنا وغتشوفوها كي غادي تجي منين غادي نغرفوها في الطبسيل تجي او في الطبق. ياك نحاولوا نهضروا نتكلموا لغة عربية باش كلشي يفهمنا. واحد السيدة من العراق قالت لي بزاف د الحوايج كنحاول نفهمكم ما كنفهمش. ايوا نتمناو نكونوا عند حسن ظنكم. المهم راه المنظر كيشرح راسو، c'est-à-dire الصورة كتشرح راسها. d'accord، غنخليه واحد شوية. بالنسبة لليدام اللي بغا يزيد الزيت يزيد، هو حر. بالنسبة للعطريه حتى هي راها كتبقى اختيارية، اللي بغى يدير شي حاجة يديرها. mais الطبق هكذا بلدي بشوية ديال الدجاج ولا شوية ديال اللحم ولا اي حاجة، ولا même طروفات ديال ال poisson حتى هما كيجيو غزالين معترفين، يعني بالحوت حتى هو كيجي زوين. يلا واحد شوية ونكملوا ان شاء الله. la sauce ديالنا هي صافي، الدجاج ديالنا راه طاب. دابا غادي ناخذوا les pâtes ديالنا غادي نديروهم. هانتوما بغيتكم تشوفوا la sauce شي تبارك الله كي كتجي، بغيت ندير بالمعلقه باش تاخذوا فكرة. شوفوا la sauce راه كتجي خاطره، شفتوها كتجي تبارك الله غزاله وبنينه. بسم الله الرحمن الرحيم. صافي دابا غادي نهزو les pâtes ديالنا. les pâtes راه دائما منين ديروا فيهم ديك معلقه الزيت، شتي كيفاش كيكونوا هما مفكوكين، ما عندكم مناش تخافوا. او سمحوا لي باش ما طيحش ليا. انا عندي تقريبا ما كاملش نص كيلو ديال les pâtes، عندي 400 غرام. ملي كندير نص كيلو مع هاد الطنجره ديما كيجيني فايض، c'est-à-dire كتجي فايض، كتجيني كثيرة. alors العبار ديالها هو 400 غرام ديال les pâtes. alors نص كيلو كنقص منه شوية. انا غادي نخلط كلشي مزيان صافي، نبقى شاعله عليه واحد 2 دقائق غير بين ما يسخنوا لنا les pâtes ديالنا، حيت قبيلة طفينا عليهم. اما الا كانوا يلاه تسلقوا راه كتخلطوا كلشي وكتطفيو العافية ديالكم. غادي تجربوا ان شاء الله هاد les pâtes، كنقول لهم انايا les spaghettis بلديين، غادي يعجبوكم. كيجيو باللحم، كيجيو بالدجاج كما قلت لكم، كيجيو حتى بالحوت الابيض، كيجيو غزالين. وردوا عليا الخبار والتعليقات ديالكم دائما كيعجبوني، ونتمنى نكون عند حسن ظنكم. وحنا دائما في نطاق سهل مهل، عشيوه خفيفة ظريفة. la sauce هانتوما شفتوا راه كلها تشربات، هانتوما باش نوريكم تاخذوا فكرة. شفتوا ما بقى والو، ها شفتوا la sauce راه كلها كيشربوها les pâtes. انا غادي نغرفها في الطبسيل وتشوفوها ان شاء الله التقديم. يلا نخليكم باش ما نطولش عليكم بزاف. تبارك الله وصل عن البيت. الطبق ديالنا ها هو وجد، les pâtes بالدجاج ب une sauce بلديه، تومة قزبر ومعدنوس، بصله مطيشه وبشويه طماطم مصبره، والعطريه ديالنا كتجي شهوة منها، كيوجد في نصف ساعة. يعني عشيوه خفيفة ظريفة للدراري، صديق العائلة. نتمنى تعجبكم هذه الوصفة وتشاركوها مع الاصدقاء ديالكم ومع احبابكم، وبالصحه والراحة. وما تنساوش تدعموني باللايكات ديالكم والتعاليق ديالكم، راه كيهموني بزاف بزاف. يلا نخليكم بالصحة والراحة. لو تعرفوا بنحبكم. ونعزكم كده قد ايه، لا تقدروا حتى التراب اللي.